الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ولا تجعل فيها ذرة لغيرك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ولا تجعل فيها ذرة لغيرك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ولا تجعل فيها ذرة لغيرك يا أرحم الراحمين. حديثنا اليوم إن شاء الله تعالى حول السيرة العطرة، حول سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، حول سيرة سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم، حول سيرة أول من تنشق عنه الأرض وأول من يحرك حلقة باب الجنة وأول شافع وأول مشفع صلى الله عليه وسلم. حديثنا عن سيرة من زكى الله لسانه فقال وما ينطق عن الهوى، ومن زكى الله فؤاده فقال ما كذب الفؤاد ما رأى، ومن زكى الله بصره فقال ما زاغ البصر وما طغى، ومن زكى الله أخلاقه فقال وإنك لعلى خلق عظيم. من زكى الله كتابه الذي أنزل إليه، والذي أنزل إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. حديثنا حول سيرة من زكى الله أمته فقال كنتم خير أمة أخرجت للناس. حديثنا حول سيرة من زكى الله صحابته فقال السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. اللهم اجعلنا منهم، اللهم الحقنا بهم يا رب، اجعلنا الذين اتبعوهم بإحسان، اللهم اجعلنا من الذين اتبعوهم بإحسان، اللهم اجعلنا من الذين اتبعوهم بإحسان. حديثنا حول سيرة من زكى الله أهل بيتي فقال إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. حول من زكى الله مدينة فأقسم بها والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. من زكى الله حياته فأقسم بها فقال لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعلمون. وما أقسم الله بحياة أحد من الأنبياء نعلمه إلا بحياة النبي صلى الله عليه وسلم. حديثنا حول سيرة من لم يناده الله باسمه تنويها لقدره ومكانته صلى الله عليه وسلم. فقد نادى الله الأنبياء والمرسلين في القرآن بأسمائهم ولم يناده صلى الله عليه وسلم باسمه، وإنما ناداه بصفتي الرسالة والنبوة. الله سبحانه وتعالى نادى آدم وهو أبو البشر وهو الذي خلقه الله بيديه ونفخ فيه من روحه وأسجد له ملائكته واصطفاه، إن الله اصطفى آدم ونوحا، ومع ذلك ناداه الله باسمه فقال يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. واصطفى الله نوحا، إن الله اصطفى آدم ونوحا وهو العبد الشكور، إنه كان عبدا شكورا، وهو الذي لبث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما، ومكانته عند الله عالية سامقة. ولكن ناداه الله باسمه يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى من معك. ونادى الله سبحانه وتعالى خليله وهي آخر درجات المحبة. الخلة آخر درجات المحبة. خليل الله إبراهيم
لنبينا عليه الصلاة والسلام أبو الأنبياء شجرة الأنبياء صلى الله عليه وسلم الذي ابتلاه الله بكلمات فأتمهن فقال إني جاعلك للناس إماما وهو خليل الرحمن وكفى ومع ذلك ناداه الله باسمه وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. وكلم الله موسى تكليما واصطفاه يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين ومع ذلك ناداه الله باسمه يا موسى لا تخف إنك من الآمنين. ونادى الله عيسى على نبينا عليه الصلاة والسلام وهو روح الله وكلمته ألقاها إلى مريم وقال تعالى يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت رقيب عليهم وأنت على كل شيء فناداه الله باسمه. أما رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم وصاحب اللواء المعقول والحوض المورود وصاحب الشفاعة الكبرى صلى الله عليه وسلم وأول شافع وأول مشفع صلى الله عليه وسلم وأول من يحرك حلقة باب الجنة صلى الله عليه وسلم وهو الذي اصطفاه الله بما اصطفاه به لن ينادي الله باسمه ما قال الله يا محمد فهو الذي يعلم مكانة النبي صلى الله عليه وسلم بل حرر علينا ومنعنا من مناداته باسمه لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا فلا يحق لمسلم أيا كان أن يقول يا محمد صلى الله عليه وسلم. وعاب على بني تميم الذين ينادونهم من وراء الحجرات أنهم فقال إنهم قوم لا يعقلون إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون فلو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. كما ناداه الله باسمه بل منعنا من مناداته باسمه صلى الله عليه وسلم. قد تقرر في كتب الفقه أنه يحضر منادات النبي صلى الله عليه وسلم باسمه لمن هو في حضرته إنما يقول يا رسول الله ويا نبي الله ولا يناديه باسمه تعظيما له صلى الله عليه وسلم. ولذلك الله سبحانه وتعالى ما ناداه في القرآن باسمه ما قال الله يا محمد صلى الله عليه وسلم إنما قال الله يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وقال الله يا أيها النبي اتق الله يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين إلى آخره. فحدثنا إذن حول هذه الشخص حول سيرة هذه الشخصية العظيمة التي هي القدوة المثلى والأسوة الحسنى صلى الله عليه وسلم. فالله سبحانه وتعالى يقول قد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أو إسوة حسنة كلاهما قراءة سمعية صحيحة صلى الله عليه وسلم. فنحن حينما ندرس السيرة لا بأس أن نعرج على بعض النقاط. أول هذه النقاط تعريف السيرة ما المراد بكلمة السيرة. السيرة في اللغة تطلق على الطريقة يقال سيرته كذا تطلق على الطريقة ويقال هذه سيرة فلان تطلق على العادة أو الشيشنة. الشيشنة هي العادة قال عرى شيشنة أعرفها من أخزن هناك مثلا عربي قديم شيشنة أعرفها من أخزن يروي أهل اللغة أن رجلا كان له ولد اسمه أخزن وكان ولده والعياذ بالله عاقا بوالده حتى أنه كان يؤذي والده والعياذ بالله.
وبعد ذلك كبر هذا الشيخ وطعن في السن، وكان لولده أخزن أولاد، فهو صار جدا لهؤلاء الأولاد. في بعض الأيام لاقى من أولاد ولده ما كان يلقاه من ولده، وقال إن ولده كان ولده بما ضربه، كان عاقا والعياذ بالله. فلما فعل به أولاد ولده ذاك قال شنشنة أعرف هذا الأخزن، يعني هذه ليست غريبة عليكم، إن أباكم كان كذلك والعياذ بالله. فالمهم السيرة تطلق على الشنشنة سواء كانت حسنة أو سيئة، وسيرة الرسول صلى الله عليه وسلم هي أحسن السير، والقصص الذي قص الله عليه هو أحسن القصص، نحن نقص عليك أحسن القصص. وتطلق السيرة أيضا على الميرة، يقال السيرة أي الميرة أي الطعام أو ما يؤكل، الميرة. السيرة تطلق السيرة على الميرة، أي الميرة هي الطعام أو ما يطعم. ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعيد. لا بد أن نتعلم لغة العرب، نفهم كتاب الله عز وجل ونفهم حديث النبي صلى الله عليه وسلم. الواقف هنا على باب اللغة هم على ثغر عظيم من الإسلام. وتطلق السيرة بالاصطلاح على ما تعاهد الناس عليه مما يتعلق بحياة الشخصية التي تدرس سيرتها من جميع جوانبها، جوانبها العلمية والفكرية والعملية والثقافية والأخلاقية والدينية وغيرها. هذا فيما يتعلق بتعريف السيرة لغة واصطلاحا تعريفا مقتضبا. السيرة يوجد هذا مسجل، الدروس مسجل. على كل حال السيرة في الاصطلاح تعاهد الناس على أن يقولون سيرة فلان، ويقصدون بذلك ويريدون بذلك أو يعنون بذلك دراسة حياته من جميع جوانبها، أي من جوانبها الثقافية والدينية والعلمية، ويقال هذه سيرة فلان كذا. ومن الناحية اللغوية إذا كان أصلها سيرة بتسكين الياء، إذا كان على افتراض ذلك فتكون فعلا، والفعلة في اللغة تأتي لتبيين الهيئة. هناك فرق بين الفعلة والفعلة. فالفعلة تأتي لتبيين الهيئة، والفعلة تأتي للمرة، لوزن المرة. فيقال جلس جلسة كذا بمعنى جلس جلسة أي جلس جلوسا، ترادف المصدر إذا كانت فعلة، يعني هي مرة، يعني يقال جلس جلسة. ويقال جلس جلسة أي هيئة جلسته، ولذلك يقال جلس جلسة المتربع مثلا، أو جلسة نعم لا، الجلسة يراد بها هيئة الجلوس. إذا قيل جلسة المتربع فالمراد بها أنه جلس كما يجلس المتربع. فالفعلة تأتي للمرة، هذا باب يعني في الصرف، حتى ابن مالك ذكر ذلك كيفيته فقال وفعلة لمرة كجلسة، وفعلة لهيئة كجلسة. فالفعلة يراد بها مرة، تقول ضرب ضربة، أو تقول ضرب ضربة كذا، أي كهيئة ضرب كذا. لا تقول ضربة بمعنى مرة واحدة، تقول جلس جلسة وجلس جلسة كذا. فالفعلة تبين الهيئة، فهي على هذا الافتراض تكون السيرة تبين هيئة من تدرس سيرته، أي تبين هيئة ومتعلقات حياته من جميع جوانبها. ولذلك نحن عندما ندرس السيرة النبوية على صاحبها أفضل الصلاة والسلام، فإننا ندرسها
ندرس الهيئات التي كان صلى الله عليه وسلم يتصف بها بما يتعلق بجميع جوانبها، سواء تعلق الأمر بجوانب حياته الدينية أو جوانب حياته العلمية أو جوانب حياته الثقافية إن صح التعبير، أو جوانب حياته الاجتماعية. فنحن ندرس السيرة بجميع هذه الجوانب، ولكن هناك السؤال: لماذا ندرس السيرة؟ ما الغرض وما المقصد من دراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم؟ وهذه هي النقطة الثانية. عندما ندرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم فإننا ندرسها للاعتبار. ما المقصد؟ إذا جاءكم سؤال ما الهدف من دراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم؟ الجواب أننا ندرسها لنتأسى به صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صلى الله عليه وسلم. فندرس السيرة لنتعلم مواقف النبي صلى الله عليه وسلم في الحرب، ومواقف النبي صلى الله عليه وسلم في السلم، ومواقف النبي صلى الله عليه وسلم في الرخاء، ومواقف النبي صلى الله عليه وسلم في الشدة، ومواقف النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، ومواقف النبي صلى الله عليه وسلم بوصفه إماما للمسلمين، ومواقف النبي صلى الله عليه وسلم بوصفه قاضيا، ومواقف النبي صلى الله عليه وسلم بوصفه أميرا في الجيش، ومواقف النبي صلى الله عليه وسلم بوصفه رئيسا للدولة الإسلامية. فندرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بجميع هذه الجوانب حتى نتأسى به صلى الله عليه وسلم، وتلك هي الغاية العظمى والمقصد الأكبر، كما قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. نعم. فهذا هو المقصد من دراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. ليس القاصد أن نحفظ بعض المواقف ويكون ذلك ليس للتأسي وإنما هو للترفه الفكري مثلا، أو لزيادة المعلومات. تلك مقاصد ولكن ليست هي المقصد الأسمى، إنما المقصد الأسمى والأهم هو أن ندرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم لنتأسى به صلى الله عليه وسلم، فهو الأسوة الحسنى والقدوة العظمى صلى الله عليه وسلم بأبيه وأمه والناس أجمعين. إن الدارس لسيرة النبي صلى الله عليه وسلم سيجد أنه أمام حشد من المواقف العظيمة التي كل واحد منها جدير بالوقوف عنده وتحليله تحليلا كاملا، وأخذ العبرة منه ودراسة جوانبه والظروف التي وقع فيها وقياس ذلك على واقعنا حتى نستفيد من السيرة أحسن استفادة. ولعلنا لا نبالغ إذا قلنا إن عوارض كثيرة عرضت في حياة النبي صلى الله عليه وسلم بعد النبوة خلال 23 سنة، وهذه العوارض الكثيرة جعلها الله لنا لتكون لنا قدوة ونبراسا نهتدي به عندما نمر بأي عارض من تلك العوارض أو بأي عارض مشابه لتلك العوارض التي مر بها النبي صلى الله عليه وسلم. فكأن الله سبحانه وتعالى بلطفه ورحمته أراد أن يجعل لنا القدوة في مواقف النبي صلى الله عليه وسلم في شتى مناحي الحياة. فالنبي صلى الله عليه وسلم تعرض لجميع الظروف تقريبا. الظروف التي تعرض لها النبي صلى الله عليه وسلم في حياته قد لا تكون الأمة تعرضت لها
مجتمعة حتى الآن، فبعضها تعرضت له الأمة ومر به الأمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم، وبعضها ربما لم يمر بالأمة حتى الآن، ففيها غناء لمن أراد القدوة، ولكن لا يعقل ذلك إلا العالم. تلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالم. النبي صلى الله عليه وسلم مر بمرحلة لبداية الدعوة وهو مؤمن وحده في مدينة لا يؤمن فيها على ما هو عليه إلا هو صلى الله عليه وسلم. أيكم مر بظروف مشابهة فجاء إلى مدينة كاملة ليس فيها مسلم غيره؟ تعالى صلى الله عليه وسلم مع هذا الوضع، ثم مر بظروف أخرى كان فيها هو وزوجه، مر بظروف أخرى وزوجه خديجة رضي الله عنها، مر بظروف أخرى فيها هو وأسرته وقليل من الناس كأبي بكر رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وبلال وبعض المستضعفين الآخرين. فكانت الدعوة في تلك وضعية صعبة للغاية، مر بظروف يمنع عليه فيها تبليغ ما أمره الله به، مر بظروف أعداؤه يساومون الناس ويجعلون الجوائز ويحفزون بأنواع التحفيز ويجعلون الجعل الكبير لمن يأتي برأس النبي صلى الله عليه وسلم المفدى بأبيه وأمه والناس أجمعين. مر بظروف يمنع فيها من إقامة الصلاة عند بيت الله الحرام والأصنام في البيت، مر بظروف حوصر فيها في الشعر صلى الله عليه وسلم هو بنو عمه، مر بظروف اقتصادية صعبة، مر بظروف متفاوتة إلى أقصى حد، مر بظروف أيضا في الأخير وفيها سيد البشرية وهو سيد البشرية صلى الله عليه وسلم، لكن مر بها هو سيد العرب على الأقل. أردنا بذلك سيادة العرب من الناحية المادية، وأما من الناحية المعنوية هو سيد العرب والعجم صلى الله عليه وسلم في كل وقت. فمرت به صلى الله عليه وسلم مراحل حياتية مختلفة ومتفاوتة. الدارس للسيرة يدرس هذه الجوانب وينظر كيف كان تعامل النبي صلى الله عليه وسلم معها. مر بظروف صعبة، أخرج من بلده صلى الله عليه وسلم، أغرى به أهل الطائف سفهاءهم صلى الله عليه وسلم، مر بظروف بعد ذلك انتصر فيها على الكفار. كيف نفعل عندما ننتصر على الكفار؟ نسأل الله أن يعجل بذلك. مر بظروف كانت له اليد العليا واليد العليا له دائما صلى الله عليه وسلم من الناحية المعنوية. مر بظروف بعض أصحابه المؤمنين الراسخين في الدين لن ينفذوا أوامره في مرحلة ما صلى الله عليه وسلم. مر بظروف صد فيها عن بيت الله الحرام وهو يريد العمرة، صده الكفار الذين يعبدون الأصنام. لا بد أن ندرس السيرة للاستفادة منها في هذه المواقف وتنزيل فقه السيرة من الفقه النظري إلى فقه السيرة العملي. لابد أن ننتقل من مرحلة الفقه النظري إلى الفقه الواقعي، وهنا يكون الابتلاء والاختبار. فمعرفة المعارف السيرة وغيرها من الناحية النظرية مسألة وإن كان فيها بعض الصعوبة، لكنها ليست بدرجة
معرفتها وتنزيلها على الواقع والخروج بها من مرحلة الجانب النظري إلى الجانب العملي الواقعي. هناك فقه التنظير وفقه التنزيل، واجتهاد التنظير واجتهاد التنزيل. الغاية إذا من دراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم والتأسي به صلى الله عليه وسلم وتنزيلها على واقعنا، والتأسي به صلى الله عليه وسلم وتنزيل ذلك على واقعنا الذي نعيشه، وقياس الظروف التي عندنا على الظروف التي كانت تحيط به صلى الله عليه وسلم. وهنا نأتي إلى مرحلة عندما نحقق هذا الهدف أو نبينه، نأتي إلى مرحلة أخرى أو إجابة عن السؤال: من أين نبدأ بدراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم؟ وهي النقطة الثالثة، أن دراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم لا تتم بطريقة كاملة إلا عندما نتحدث عن أبي النبي صلى الله عليه وسلم الكبير، قصدت بذلك خليل الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام. ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث على ملة إبراهيم، كما قال تعالى: ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل. فما دمنا لم ندرس سيرة إبراهيم صلى الله عليه وسلم دراسة ولو كانت خاطفة، ونتعرف على إبراهيم، على نبينا عليه الصلاة والسلام، وعلى أولاد إبراهيم أو ولديه إسماعيل وإسحاق وذرية كل منهما، نصل بذرية إسماعيل إلى عدنان، ونقسم العرب إلى عدنانية وقحطانية، ونقسم العدنانية إلى 4 وهم أولاد نزار، وهم ربيعة ومضر وإياد وأنمار. ثم نأتي بعد ذلك إلى النسب الشريف حتى نصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ونتعرض للظروف التي أدت إلى تغيير دين إبراهيم في جزيرة العرب، وأول من بدل دين إبراهيم في جزيرة العرب، نأتي إلى أول من أدخل الأصنام إلى جزيرة العرب، وأول من سيب السوائل وبحر البحيرة ووصل الوصيلة واتخذ الحامي التي نفاها الله سبحانه وتعالى في قوله: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. ما دمنا لم نمر بذلك ونحيط بظروف العرب التي كانوا يعيشون فيها قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، فإننا لم نفهم ظروف بعثته صلى الله عليه وسلم حق الفهم ولم نعطيها حقها. فدراسة السيرة تبدأ في الحقيقة بدراسة سيرة إبراهيم صلى الله عليه وسلم نسبيا، وقد لا نبالغ إذا قلنا إن التوسع بذلك يستلزم المرور بتاريخ البشرية ولو هماما من عهد أبينا آدم إلى عهد النبي صلى الله عليه وسلم وما بعده. فإذا أننا إن شاء الله تعالى سنتحدث بالسيرة عن سيرة إبراهيم صلى الله عليه وسلم ودعوة وولديه إسماعيل وإسحاق، ثم نعلق على ولده إسحاق وذريته وأسباط بني إسرائيل وغير ذلك، ثم نأتي إلى إسماعيل على نبينا عليه الصلاة والسلام وذريته والذين بنوا حضارة عربية وهم الأنبار الذين بنوا البتراء من آذانهم البتراء في الأردن حتى الآن. ونأتي إلى تغيير دين إسماعيل الذي هو دين إبراهيم، وأول من فعل ذلك وهو عمرو بن عامر بن لحي الخزاعي كما يقال وغير ذلك. ثم نأتي إلى الظروف التي كانت سائدة كما قلنا في جزيرة العرب قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم،
ثم نأتي إلى قبيلة النبي صلى الله عليه وسلم الكبرى كنانة، ثم نأتي من كنانة إلى قريش، ومن قريش نأتي إلى فخذه صلى الله عليه وسلم، ثم نأتي إلى بيته صلى الله عليه وسلم، ثم نأتي إلى شخصه الشريف عليه الصلاة والسلام، ندرس ظروف ولادته ومنشئه وكيف شب صلى الله عليه وسلم وزواجه من خديجة رضي الله عنها وذريته، ثم نأتي إلى البعثة وهي مربط الفرس عندما بلغ 40 وجاءه جبريل في غار حراء، وتبدأ السيرة العملية من هنا. وهذه مقدمة أرجو منها التنبيه إلى أهمية السيرة وإشارة إلى النقاط التي يجب أن نبدأ فيها. وأعود فأذكر قبل الختام بأنه يجب علينا تجديد النية وإخلاص العمل لله عز وجل والتركيز على كتاب الله عز وجل، فإنه جماع الخير كله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله إليكم. إلى أي فترة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم يشبه حال هذا البلد؟ طيب، ولكنه معطل. تنزيل الواقع، قلت لكم تنزيل فقه الواقع خاص على الفقهين. هذا فيه نظر، بعض الناس يرى في بعض الحالات نقيس ذلك على العهد المكي، بعض الحالات نقيسه على العهد المدني، بعضهم يرى أننا نأخذ العهد المدني كاملا ليس في مجال العودة إلى العهد المكي، وبعض يرى أننا الآن في العهد المكي ونصل بعد إلى العهد المدني. هذه كلها آراء ولا ينبغي إجابة شخص واحد عليها. هناك أمور كثيرة وأسئلة حائرة عظيمة يتعلق بها مصير الأمة، لا ينبغي أن يشرع عليها شخص واحد، وإذا صارت فوضى في الفتوى يجب أن يكون الاجتهاد فيها جماعي والفتوى فيها أكثر من الاتجاه. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. لو تمتنعون عن الأسئلة لأنه يوجد هناك وقت. كم عدد أزواج الرسول صلى الله عليه وسلم؟ توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم عن 9 أبيات، وزوجاته أكثر من ذلك، قيل 11 وقيل 13 وقيل غير ذلك.